اقف كده يا باشا، ايه يا اقف عم؟ كده ايه يا يا ابني باشا. انت مجنون، وايه اللي انت عملته ده؟ انت مجنون. انت اللي مجنون. اللي انت بتعمل انت بترمي نفسك قدام عربيه تقول لي مجنون. انت ايه اللي جابك هنا يا باشا؟ انا عايز اعرف بس. يا عم انت مالك؟ انا ايه اللي جابني هنا؟ انت مالك انت؟ انت ايه اللي دخلك منطقه شعبيه بعد اذنك؟ انا عايز افهم. هو ايه اللي انت عملته ده؟ انت تعبان في دماغك؟ انا برضو تعبان برضو. يا عم انت متخلف ولا تعبان ولا ايه؟ يا باشا ايه؟ على جنب يا باشا بعد اذنك كده، بس كده بعد اذنك على جنب كده على جنب، اتكلم باسلوب عايز ايه؟ حلو. طب اسكت انت بس، شوف اسكت بس، انزل لي بس كده، كلمني كده باسلوب حلو، انزل لي بس كده. فاهم عايز ايه؟ عايز ايه يعني؟ هقول لك انا عايز ايه. انا كل مصر ابيض انت عشان نجم يعني هتتعالى علينا يا عم انا كلمتك، انا ماشي في طريق، انت عايز انا مش فاهم يعني، انا ماشي في طريق. انا عارف انت ماشي في طريقك، بس انت عشان انا خلاص وصلت يعني، جبت 6 مليون على التيك توك يعني، تتنك علينا يعني يا ولا عم مش 6 فاهم؟ من اللي انت بتهزر بقى كده لا صح؟ مش بهزر يا باشا. طب انت عايز ايه دلوقتي؟ وبعدين عايز انت اصور انت معاك. بتصور ايه؟ عايز اصور معاك. تصور ايه؟ اصور معاك ان انا مبسوط ان انا جيت هنا في المنصوره، يا عم في حد بيعمل كده؟ وعايز اصور اعمل معاك لقاء. طب في حد بيعمل كده بالله عليكم؟ يا باشا مش تقعد تعمل كده ومقلب وكلام من ده. عايز اعمل معاك حاجه كده يا عم بسيطة. كنت تعود نفسك عشان يا تصور. عم ايه، انا متعور انا من كينج مصر. يا عم حبيبي على راسي. بص الناس بتتفرج علينا ينفع؟ لا يا عم الناس تتفرج